جا داخل خويا غير يتمايل. قلت له واش بك خويا، كاينه حاجة؟ حتى نشوف عينيه تعمروا دموع وقال لي راني موجوع بزاف، راني نتحرق. من وين؟ اهدر، علاش بيك كاع هكا؟ دار يديه في قلبه وقال لي هنا نحبها نحبها نعشقها، راني مجروح، راني هايم بلا بيها، راني نطايش هكاك، عييت نبغيها نبغيها نبغيها. وبدا يبكي نبغيها. انا كنت مخلوعه، اول مرة نشوف حمزة خويا في هذيك الحالة، ما قدرتش بلا بيها، نحبها نحبها، قلبي راه يتحرق عليها، مانيش نرقد، نبات نخمم غير فيها، حتى خدمتي وسمحت فيها على جالها. شكون هذه حمزة؟ تبسم وطاحوا دموعه هكا. قال لي بثينه. شكون بثينه؟ بثينه بنت الحاج صالح خت عبد الوهاب. انا تخلعت، كيفاه وانت وين عرفتها؟ اهدر. نهار اللي تلاقيت بك خارجه معاها من السبيطار، وكما تبعتكم وعاد ترجع لي في الهضرة، وكانت قبيحة هكاك، انا عجبتني شخصيتها بصح ما حطيتهاش في راسي. دخلت نقري في اكاديمية les cours، وهي كان عندها الباك، دخلت في ذيك الاكاديمية وليت نقريها تسيير واقتصاد. خافت مني الضربة الاولى وانخلعت كي شافتني بلي انا نقري تماك. انا قررت ما نعمرش راسي بيها وما نحطش معاها، بصح جذبتني، ما كنتش عارف بلي هي يوم بعد يوم ولات تزيد تدخل في قلبي اكثر واكثر. وليت نعاون فيها في قرايتها. نهار جبت الباك فرحت بزاف وجبت لها معايا cadeau. دخلت تقرا حقوق في الجامعة وأنا يا خدمتي محامي. قررت نولي نروح نمد محاضرة ولا زوج في السمانة. كنت نروح نقريها، حسيتها تغير عليا مع البنات بزاف بزاف. من بعد كي شفت روحي باللي راني مهبولة عليها قررت نعترف لها، بصح ما عرفتش كيفاش نعترف. خاطر جا واحد من الذراري يجبد معاها في الهضرة وهي تبعد عليه، زاد قعد حداها وهي ديرونجات في الساحة. شفتها مع صاحبتها وهو جا شد يدها وقالها الزين حب نهدر معاك، حل بينا شوية. مدت له كف وجا هذاك الطفل رايح يضربها، رحت طحت فيها انايا بالضرب ووليت كل مهبول. من بعد شديتها من يدها وديتها، وليت نعيط عليها ما تعرفيش تهدري باللي راها يديرونجي فيك، ولا عاجبتك انتيا ولا لسان تعرفي ديريه غير معايا انايا. جبت ال lingette ومسحت لها يدها وين شد لها الطفل يدها، وقلت لها ما نحبش حتى واحد يمسك، فاهمه؟ ما نحبش الناس يمسوك، ما نحبش حتى واحد يقرب ليك، نشوفك غير انايا برك، انتيا تاعي، نكره واحد يهدر معاك، ما تهدري مع حتى واحد، نحبك بثينه. من تما بدات علاقتنا، والعام اللي حبيته فيها كان حب من طرف واحد، نحبها بثينه وما نقدرش نعيش بلا بيها. وخوها انيس فاق باللي رانا كيف كيف، وجا ليا الدبز معايا، وهي حبسوها من القراية ورايحين يزوجوها. كي جا الدبز معايا خلات انا وياه، نحبها وشد قلبو قال لي سيها ما نقدرش نعيش بلا بيها، نحبها ولا غير نحبها بثينه ديالي، عاونيني نموت والله غير نقتلها ونقتل روحي وما نخليهاش يديها واحد اخر، ما نخليش واحد اخر غيري يديها، نديها غير انا، هذيك يسموها تكون مرتي برك. عنقته قلت له اتهدم برك، قلت له مد لي ال numéro تاع بثينه، مدهولي، قلت له روح بدل حوايجك وارقد راك عيان. قال لي تعاونيني؟ قلت له ايه نعاونك، نعاون خويا. تبسم معايا وراح لل chambre. انا رفدت له معايا غسلتهم ورجعت لبلاصتي، خمم شحال واش ندير. على بالي انيس ما راحش يقبل بالزواج هذا. الصباح نضت لقيتهم لتحت كامل فرحانين. واش كاين؟ قالت لي ماما عزيز خوك راه رايح اليوم يعقد على وفاء. فرحت بزاف. انا شربت قهوة وطلعت لبست سروال ساموراي وتريكو هكا و veste خفيفة من الفوق، ودرت شعري طوماطيشه، رفدت sac ي هكا وخرجت وانا فرحانة. راح نتلاقى مع وليدي اليوم. دخلت la crèche صونيت ودخلوا التلاميذ، كنت فرحانة بالبزاف. بديت نعلم فيهم ونقري فيهم في حروف عربية، وقلت لهم يقراو لي النص تاع اللغة العربية. كانت واحدة تحب تقرا وتجي تسألني حتى نشوف عبد الوهاب. قال لي معلمة. قلت له واش بك وليدي؟ قال لي أرواحي. رحت عنده وأنا نتبسم. قال لي غمضي عينيك ومدي يدك. غمضت عيني ومديت له يدي، حط لي، قال لي فتحي. فتحت عيني لقيته حط لي شوكولا ورسالة. سلمت عليه وقلت له شكرا جزيلا. قال لي عفوا. فتحت الرسالة كاتب إلى معلمتي حبيبتي أنا أحبك كثيرا، كنت أكره الدراسة لكن بسببك صرت أحبها وأتحمس للعودة إليها، وأنت جميلة جدا. طاحوا دموعي هنايا، تبسمت معاه ورجعت عنقته. هي الكلمات كانت واضحة، باين بلي ماهوش هو اللي كتبها بخط يده، باين بلي واحد كتب له شغل، هو كان يملي وواحد يكتب. قلت له أنا ثاني نحبك. فاتوا الأيامات تقربت بزاف من عبد الوهاب ولدي. خطرة كنت نقري حتى جا عندي المدير قال لي أب واحد من التلاميذ راه هو حب يشوفك. قلت له دوكا نجي. خليت عبد الوهاب ولدي يحرس وأنا يا أخرجت. كي دخلت للمكتب تاع المدير لقيت راجل معاه، المدير صاد ليا en face ولا، وهذاك الراجل صاد المدير. كي وصلت شاف فيا المدير قال لي جيتي، حتى نشوف هذاك دار والصدمة كان أنيس. شاف فيا وخرج عينيه ولا حمور. عطية واش راكي ديري هنايا؟ اهدري. شفتي مخلوعه وليت نرجف. اهدري، قلت لك واش ديري هنايا؟ نقري ماشي، قلت لك ما تزيديش تدوري بيه، انتي ما تفهميش. شد لي يدي هكا وزير عليا، انتي ما تفهميش بصح نفهمك بطريقتي. شاف فيا المدير وقال له اطردها من la crèche، ما نحتاجهاش هنا. بصح سي انيس تعرف تقري، تعامل مع الأطفال كامل مليح، ذراري كامل يحبوها. شاف فيه هو وخرج عينيه، ما تنساش هذه la crèche ديالي، دوكا انايا نخرجها بطريقتي. شد لي يدي ولا يجر فيا وانا نبكي. حرام عليك خليني نشوف وليدي برك، حرام عليك انيس، انيس الله يسترك. وهو يجر فيا. كي وصلنا برا دمرني direct، طحت في الارض. قال لي هذا هو مقام ديالك، تزيدي تدوري بولدي نوري لك واش ندير فيك، وما تزيدش تجي خلاص الوهاب، راح تخربي حياتك بين يديك. وعاود دخل la crèche. انا ما حبيتش نروح، قعدت قاعدة عند الباب ما حبيتش نروح. خرج شاف فيا وقال لي انتي ما تحشميش، واش قلت لك على عبد الوهاب؟ بعدي عليه قد ما تقدري. انا كنت نبكي، قلت له ما نبعدش عليه، هذاك وليدي، فهمت كبدتي. ولا يعيط ويضرب في الحيط، ماهوش ولدك، ماهوش ولدك، ما زيديش تذكري كلمة وليدي لسانك، عبد الوهاب ولدي انا واحلام، فهمتي؟ احلام يماه ماشي انتيا، فهمتي؟ انا يماه ما تنساش انا ولدته، هذاك كبدتي. شفت عينيه ولا حموره وجاي ليا راح يجيفني. انا وليت نبكي، حسيت بالدوخه هكا حتى لقيت روحي بين يديه، راسي يوجع فيا شحال باش رجعت عادي. شاف فيا مستغرب، واش بيك واش بيك انت، واش دخلك فيا؟ راح نرجع لوليديا ونرجعوا ليا عندي، فاهمه؟ ما نسمحش فيه. ضحك وجبد قارو ولا يكمي، ديري اللي تقدري عليه ونشوفوا شكون الخاسر يا لالا. مشيت وانا حاسه بالدوخه، عيطت حمزة جداني، قال لي نوصلك عند الطبيب. ايا كي دخلت عنده قال لي مازال كي مريضه، لازم ما تضغطيش على دماغك، لازم لك تريحي وما تفكري في والو، لازم لك الراحة التامة. خرجت وانايا من عنده وانايا في كامل همومي. وصلت للدار طلعت رقدت، كنت عيانه، نضت مخلوعه نسمع في العياط والحس برا. طليت من الطاقة لقيت حمزة خويا متدابز مع انيس، خويا طايح في الارض وانيس فوقه يضرب فيه بالدبزه. رجعوا دمومات ويقول له قلت لك بعد على اختي، ما تفهمش، بعد عليها تموت وما خليكش تقرب ليها، اختي تتزوج بهذه العائلة مستحيل، نضمن لك على 15 يوم نزوجها، فهمت؟ شوف غير بثينه اللي ما تديهاش وما تزيدش تدور بها، تحوس تهربها كيما هربت اختك، شوف نقتلك ونمشي في جنازتك، ولا نحي لك عينيك وتزيد تدور باختي، فاهمه؟ ولا تعيط لها. حتى جا بابا وخويا محمد بالسيف باش بعدوها عليه. رجع خويا غير دمومات، ولا غير ندمكم على النهار اللي حطيت عينك على اختي، فهمت؟ ضربوا بركلها، ركب في الطوموبيل وقلع يجري. انا هبطت نجري عند خويا، رجع دمومات مسكين. وماما غير تبكي، يا حوجي يا حوجي على وليدي، يا حوجي على وليدي. جا عزيز بدا يعيط ويكسر، علاه ما عيطوليش، علاش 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 سكتوا له، كون قتلتو جدو، ولاش تخلوا عليه يروح، كيفاه ما خبرتونيش. عادي تهز وتخبط كالزلاميط. قالت له ماما خفت عليك، على بالي ما تقدرلوش. قالها نقدرلو، لا ما نقدرلوش، راك تشوف فيا ماشي راجل. وبقى غير يعيط. اليوم نقتلو. كان خارج رايح عندهم حتى ولات تحاول فيه ماما، قالت له عرسك هذه السمانه، ما ديرش مشاكل الله يسترك. بابا شاف في حمزة وقال له انسى اللي بينك وبين بنت الحاج الصالح، ما نقبلهاش كنا عندي، فهمت؟ شاف في حمزة خويا تبسم وقال له غير هي ولا نقتلها ونقتل روحي وما نخليش واحد غيري يديها. شاف فيه بابا وطلع. رحت نجري انايا عند حمزة خويا، جبت الدواء وطهرت له الجرح تاع وجهه، مسكين رجع ازرق. شاف فيا وقال لي عاونيني سهام عاونيني، راني هنا حمزة ما تخافش. طلعت لل chambre نخمم كي ندير. دوكا رقدت الصباح، قررت نروح نهضر مع انيس، لبست روبا هكا في البيج ودرت شعري ضفيرة وخرجت. رحت عند انيس للشركة، دخلت عرفوني اللي يخدموا ثماك على خاطرش كنت نستاجي ثم عندهم. دخلت لقيته في اجتماع، قعدت نستنى حتى خرجوا كامل باش دخلت. كان داير رجل على رجل وقعد في البيرو وحاط راسه هكا ومسح حواجبه يبان مقلق. انا يا خفت كنت نرجف، قلت له انيس. طلع راسو شاف فيا يبان مغشش مغشش وعينيه حموره، ناض ولا يصفق. ايوا انسه سهام جات، تفضلي تفضلي يا لالا. قرب مني ولصقني في الحيط، كان يشوف فيا عينيه حموره. نظن انتيا ما تفهميش واش قلتلك، ماشي قلتلك ما تزيدش تجي عندي ولا تفهمي انتي بالمقلوب. قلتلك ما نزيدش نشوفك دوري من ناحيتنا، لا انا لا عبد الوهاب. والله واش قلت؟ شفت فيه قلت له انا اهدري على راكي تتعقني، اهدري واش كاين. انا جيت نهدر لك على حمزة خويا وبوثينه. ايه جيتي تهدري على خوك، مليحة، ايا صحة اهدري. انيس ولا غير حمزة خويا يحب بثينه، الله يسترك يعيشك، اقبل رحب يخطبها ولا غير يموت عليها. كنت تزوج بثينه على بالي تصرى حاجة لخويا، هذا ما كان. ايه اقبل يعيشك، تقدري تخرجي دوكا قبل ما ندير حاجة ما تعجبكش. قلت له اسمعني صحة، حابة نشوف عبد الوهاب. شاف فيا وضربني للفم، قال لي ما تزيديش تعاوديها، ايا dégage عني، يلا dégage منا. عيط للامن قال لهم خرجوها عليا. خرجت وانا عينيا معمرين دموع، شاف فيا ولا يستغفر. رجعت للدار وانا نخمم واش راح ندير دركا. دخلت للدار طلعت كنت عيانه بزاف وراسي يسطر عليا. دخلت رقدت، فطنت في الليل على الحس والعياط، نضت مخلوعه فشلت ما قدرتش نمشي. وصلت للدروج نشوف في ماما تعيط وتبكي، يا حوجي يا حوجي يا حوجي يا حوجي، وتقطع في شعرها. انا ما قدرتش نمشي، راح تخمامي طول حمزة، وليت نعيط حمزة حمزة. والصدمه اللي ديتها في موت عبد الوهاب رجعت لي في ذاك النهار، وليت نعيط حمزة حمزة. لا لا ما قدرتش حتى نهبط، رجليا ولاو يرجفوا، فشلت، حسيتهم رقدوا في ذيك الدقيقة، ما قدرتش، حسيت روحي انشليت، وليت نعيط غير حمزة حمزة خويا لا لا، وليت نبكي ونعيط. جا عبد الله خويا يجري ليا، قال لي سيهم تهدني تهدني، ما كاين والو ما تخافيش. هبطني لتحتها، واش كاين واش بي حمزة؟ حمزة دار accident وراه في السبيطار. بديت ماما تعيط وتبكي، انا رجعت بذكرياتي وتفكرت موت عبد الوهاب، طحت في الارض وليت نبكي حمزة حمزة. ويما تعيط من هي واش بي خويا؟ حتى لنا اجا بابا شاف فينا هكا وقال ما تقلقوش، الحمد لله خرجت سلامات، غير انجرح برك من رجليه ووجهه برك جبهته. طحت في الارض انايا، الحمد لله الحمد لله يا ربي، شديت في قلبي، حسيت راح يخرج قلبي. من بعدها بابا قال يلا تروحوا، ولينا هزينا رواحنا ورحنا. كل حقنا ثم ما جيت نلحق خلاص روحي خرجت. دخلت نجري عند حمزة خويا، لقيته غايس ويشوف للطاقة، كان غايس خلاص. رحت نجري وعنقته، الحمد لله على سلامتك خويا، خلعتني عليك، وليت نضرب فيه، ما تعرفش تسوق مليح، علاش تسوق؟ مانيش حابة نفقد واحد اخر في حياتي. وعلاه خويا، وعلاه دير في روحك هكا؟ راك على بالك بلي فقدت عبد الوهاب بسبب l'accident. وطاحوا دموعي، شاف فيا وتبسم، مسح لي دموعي، ربي يرحمه ويغفر له ان شاء الله، امين امين. شاف فيا وقال لي بسبابي السمانه الجاية الخطبة ديالها. عييت. شفت فيه وقلت له خلي نفوتوا عرس عزيز ونتفاهموا واش نديرو. وراها بسمانه جا نهار عرس عزيز خويا مع وفاء بنت خالتي وصاحبتي ال intime. انا كنت في ال chambre نخمم، دخلت عليا ماما: سيهم بنتي، تي ما تلبسيش، عرس خوك اليوم. شفت فيها وتبسمت، مانيش قادرة نحضر ولا نلبس، راني عيانة، مانيش مليحة خلاص. علاه يا بنتي؟ على بالي ما زلتي حازنة على راجلك وتخمامك مع ولدك، بصح ماشي مليحة تبقاي حازنة، حرام بنتي. صاي عيشي حياتك، نوضي في خاطر اخوك وصاحبتك، البسي نوضي هيا معايا بنتي. تبسمت معاها ونضت لبست قفطان خفيف، بصح حاجة ما درتهاش في وجهي، وطلقت شعري وصاي. قلت لماما: انايا نسبقك la salle نستقبل الضياف، وانتيا ارواحي معاهم لل cortège. قالت لي ايه. رحت قبلهم انايا، دخلت وبديت نستقبل في الضياف. بعدها جا ال cortège، دخلها عزيز la salle. كانت بزاف شابة، كانت لابسة كراكو ودايرة برنوس هكا. بدات تتصور معاه ولو يشطحوا كيف كيف. انا بعدت وقعدت نشوف فيهم، رجعت بيا ذاكرتي وتفكرت كي شطحت مع عبد الوهاب وكان فرحان بيا، حسيت قلبي تحرق، شديت فيه. جا عرس بزاف شباب. كمل هكا، طلعت لل chambre، رحت رقدت direct، كنت عيانه بزاف. غدوه من داك جت ماما قالت لي حمزة راح للدار تاع بثينه ودار لهم تبهديله برا. قالت لي ولا يعيط ويقول لهم غير بثينه اللي نديها ويا نموت عليها، هي تبغيني وانا نبغيها، وانيس دخلو. قالت لي اخرج انيس بالدبزه، صار العجب. قالت لي الخميس الخطبة تاعها. انا انخلعت. هذو الايامات خويا ما ولاش يدخل للدار، ولا هايم برك برا، وتليفونه طافي والو. دارنا عياو يحوسوا عليه والو. بابا تقلق، ماما مرضت، خافت عليه. بعثت له message انا: يا حمزة خويا، اروح للدار نهار غدوه الخطبه، نروح انا وياك لدارهم نهضروا معاهم، بلاك يقبلوا، دير فيا ثقة حمزه، ارواح يعيشك. في الليل شفتو بلي راهو قرا ال message. غدوة مع العشية لبست سروال انايا وتريكو في الازرق و veste خفيفة من الفوق، ودرت شعري هكا طماطيشة. خويا كان يتدوش، استنيته هو اخرج، كان لابس الحطة. جينا خارجين، قالنا عزيز وين؟ قال له حمزة رايح نخطب، وضحك. خرجنا ركبنا في الطوموبيل. كنت خايفة، جا الوقت اللي نواجههم فيه، كنت نرجف وليت نستغفر، شديت قلبي. وصلنا، مقدرتش نهبط، رجليا فشلوا، وليت نمشي، لازم نكون قوية على جال خويا. شفنا طوموبيلات بزاف، عرفنا الخطابة راهم هنا، ولا بالمعنى الأصح جاو يديروا لها الخاتم. صونيت، فتحت عليا بنت حنان، سلمت عليها وعنقتها، قلت لها وين راهم؟ راهم في ال jardin. دخلت، كي كنت عند الباب تاع ال jardin لقيت بثينة واقفة مع السيد وراح يركب لها الخاتم. عيطت وقلت حبسوا. قدمت ليهم، داروا كامل شافوا فيا. شافتني عجوزتي، جات تجري ليا وعينيها معمرين دموع: سهام بنتي، سهام بنتي، جيتي، على بالي بلي ترجعي. عنقتني، قالت لي توحشتك يا بنتي، خليتي بلاصتك فارغة يا بنتي، توحشناك. طاحوا دموعي، عنقتها أنا ثانية، توحشتك لميمة. لمحت عبد الوهاب ولدي، رحت نجري عنقته وسلمت عليه. شاف فيا وقال لي المعلمة جيتي عندنا. تبسمت معاه وعنقته. جا انيس وعينيه حمر، رايح يقتلني خلاص: واش راكي ديري هنايا؟ انا ما قيمتوش، قلت لهم وين راهي احلام؟ وين راهي احلام؟ راني حابة نشوفها، كامل راهم هنايا غير هي، وين راهي؟ جا شد يدي هكا وزير عليا: امشي خرجي عليا، يلا خرجي، علاه راكي تحوسي على احلام؟ واش تدوري من عندها؟ جات عندي عجوزتي وهي تبكي: سهام يا بنتي احلام. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime و les commentaires الشابين تاعكم. bye bye، تهلاو في رواحكم.